commentaire sur la page Algérie Gov ما تفهمناش. Donc tu m'as dit قلت لي بلي انت tu es dogmatique. Bon, ماذا بكم la prochaine fois quelqu'un qui veut dire يعني quelqu'un tu es dogmatique ولا هادي il faut qu'il s'explique parce que dire je suis dogmatique ça veut absolument rien dire. Par contre moi je vais te dire comment tu es et pourquoi. Je vais te donner le pourquoi. Moi je pense que tu as une vision très courte. Tu vois pas loin que le bout de ton nez. Tu as une vision unilatérale, comme si que tu portais des œillères. Et puis c'est très émotionnel en fait. Donc il faut pas l'émotionnel qui traite le raisonnement, c'est pas bon. Donc on veut éviter Thawra ou l'émotionnel et tout ça. Kamel on veut éviter Thawra, Kamel on veut que les choses se fassent de façon très très pacifique ou mais le problème c'est que les gens qui sont au pouvoir ne veulent pas. Anaya كنت نية كي جازوا les élections غير كيما كنت نقول وي faut voter FFS وبالك عندهم حسن الظن وبالك استوعبوا يعني كي شافوا قدافي وهاتي بالك يفون يعني يخافوا ils vont essayer d'arranger les choses, de faire un réformisme en profondeur et avec une réelle volonté politique. Bref, finalement كنت نية علاش باسكو الناس اللي كانوا يقولوا ما تفوتيوش finalement كان عندهم الحق parce que les Algériens ça y est قلبهم طاب. Ils ont tellement été trahis. Les séries de trahison هادوما طيبونا دوكا لو كان يزيدوا يطيبونا نتحرقوا صاي ما بقى والو. Donc انا نعطيك un exemple dans la vie de tous les jours. علاش راني نقول لك tu as une vision courte, tu vois غير l'accessoire, tu vois غير le superficiel et c'est dans l'émotionnel. Bref, نعطيك un exemple de la vie courante de tous les jours. Imagine كاينه une femme عايشة مع راجل مستبد. هذاك الراجل حاقرها يضربها ويخدعها إلا ترومب يباس سون طون في لي كاباري وهذه وهي مسكينة صابرة بوندون دي زاني. بورتان عندها ولادها اللي نحرفوا ولادها اللي هربوا للغربة اللي هربوا كاين اللي قتلوا روحهم انتحروا. بغيف قعدوا لها كالكو زانفون تقول لك استنى جو لي سوفي وما نحرمهمش من باباهم. بغيف كبروا ولادها ويفهموا كامل يثوروا على باباهم يديسيد يثوروا عليه باسكو صايي طاب قلبهم كي يشوفهم باللي راحين يثوروا عليه وهادي واش يدير يروح يجري يشري لها المرتو خاتم تاع الذهب ولادو يشري لهم une voiture باش يسكتهم pour acheter leur silence. Déjà c'est dépourvu d'éthique, c'est une manière de les corrompre كيما قالت لك نورين عندها الحق. C'est une façon de يكلخلهم, c'est-à-dire au lieu de faire une démarche sincère يعني هذاك الانسان هذاك الاب لو كان عينه يعني يدير une démarche sincère يعني فريمون يعني ماشي حاسب ولادو ومرتو بقري كما قال لك سلامازير. كيس كيل في يروح عند النوتير ويكتب عليهم شيو باغ اكزومبل عنده une entreprise ولا عنده مانيش عارفه انايا ملك يكتبوا على ولادو وعلى مرتو باش pour leur prouver leur bonne foi, c'est-à-dire rendre à César ce qui appartient à César. هذه هي la véritable démarche sincère, c'est de rendre le pouvoir au peuple. البوبل هو اللي يولي السيد. دوك هاد الناس هادي ديجا سي انتي بيداغوجيك هم عطاو لهادو تاع الصحراء هم ناضوا الاخرين في الشرق هم عطاو لهم هم ناضوا الاخرين سادير يطفوا غير النار باش يسكتوا الناس. وهذا ما كان يزاشيت لا بي سوسيال افيك دو لارجون كوم ils ont acheté les occidentaux en offrant يعني en les laissant violer notre espace aérien يحطوا الدراهم في لافامي يشريو لي اوكسيدونتو شحال وبقدافي يشري في لي اوكسيدونتو وحتى دراهمو عندهم ويكولابور مع لا سيا وهادي نها ما دار وراه قدافي اللي هو جوسكا كون هاد لي سوليوشن تاع البريكولاج والبونسمون في سباغادغا سا مينا ريان رانا داخلين في حيط. دوك هاد لو بوفوار هذا لا حب لا عينو فريمون يفي ان شانجمون تاع الصح نورمالمون يبداو باغ المحاربه لا كوربسيون يمدوا ان اكزامبل كيفاش يديروا. يجيبوا شاكب خليل يحكموا اسمه افيك ان ماندا دار انترناسيونال خليفه وشاكب سعداوي هذاك كامل اللي نهبوا داو الثروات تاع الشعب يتحاسبوا في الجزائر يتحاسبوا على تلفزيون تو لي جور يديروا une commission d'enquête ويحاسبوهم يرجعوا كامل اموال الشعب avec preuve يديروا des actions concrètes ماشي des promesses هكذا فارغين
كما قال لافوكا ايت العربي، قال لك باللي كي سي دي انكيت كي فون كي سان سويت، جوست دي بروميس هكذا، لا بودر aux yeux، ان بتيت تروك ميدياتيك، ان بتي تاباج هكذا ولا اخر، ولا ما كان باش يهفوا باش يكلغوا الشعب. دونك كي حسبوا هدايا شاكيب وبجاوي، ديجا بجاوي هدايا لو كان جا هذاك لو مينيستر محمد بجاوي يسبق نورمالمون هو اللي يدون ليكزامبل، يقول لهم لازم سون نوفو يجيبو هو. شوفوا الرسول عليه الصلاه والسلام هذيك لا فراز اللي قال لك لو عائشه سرقت لقطعت يدها، واش معناتها هذيك لا فراز؟ كان بزاف ناس فهموها او بروميير دوغري، الوغ كو هذيك لا فراز هذيك فيها حكمه، حب يقول باللي المؤمن يسبق في روحه. حنايا نقولوا المؤمن يسبق في روحه زعما في الحاجه المليحه، نو، يسبق في روحه معناتها هو اللي يحاسب نفسه. فهمتوا؟ حنا كلش فهمناها لونفير، الدين فهمناها لونفير، والدنيا كامل فهمناها لونفير. دونك الرسول عليه الصلاه والسلام حب يقول باللي لو بروميير ريسبونسابل يدوا كومونسي باش يحاسب نفسه قبل. معناتها بنتي هذه اللي مدمي ولحمي لازم نحاسبها، نسبق في اهلي. كيما هادوما اللي في الحكم كان جاو يسبقوا في ولادهم، ولا في هادوما لي بروش كيما بوتفليقه صاحبه هذايا خليل، يقول لهم لازم تجيبوه ولازم نحاسبوه. الشعب كيشوف هكذا كيتربى، هذا هو لو تروك بيداغوجيك. وهما واش يديروا لا ميثود بيداغوجيك اللي داروها في السانس كونترير. سافيتير اللي يحب يسكن البلاد كيما بوضياف يقتلوه في التلفزيون ان بوبليك، كيما محب خطير دخلوه للحبس. هذا هو لو تروك بيداغوجيك. نتايا دوكا الحمال ديك شوفوا نعطيكم تروك، ان انفون طفل صغير كيكون يقرا تري بيان، عنده دي ريزولتا اكسيلون، ما تلتهاوش به، وزالي لو نيغليجي تلتهاو بهذاك خوه هذاك لي بيرتوربي ويدير لي بيتيز وداير الزبايل. صافي vous êtes quelque part en train d'encourager هذاك اللي يقرا، vous le découragez، vous allez l'encourager هو تاني يولي يدير الزبايل باش تولوا تلتهاو به، il va attirer votre attention. كيما هذاك السراق، واحد سراق و يعني عنده كيفاش نقولوا، هذاك السراق يروح يخطب طفله يمدوها له، ما يسقسوا لا على فصله على اصله لا والو. وهذاك اللي يخدم اللي هونات وما عندوش بزاف دراهم زوالي ما يعطولوش الطفله كي يروح يخطبها. صافي الناس تشوف يقول لك بون هذاك اللي يسرق صافي هذاك بوشكاره هذاك عنده قيمه، ايه مالا نولو كاع سراقين. فهمتوني؟ دونك كيما قالت لك ديك المراه قالت حاجه تري امبورطونط، العصا منين معوجه من الفوق. صافي لا كوربسيون زرعوها من الفوق وهبطت حتى لتحت، صافي حتى لا مونتاليتي تاع الناس تبدلت. سي سكون ابل لو كونديسيونمون على بافلوف. فوالا لي يسقم يقتلوه ويخطفوه يخبروه، واللي دار حاجه مليحه هذاك يدخل الحبس باش يربيو الشعب دو فاسون تري كونديسيوني. لو بافلوفيزم، سي سكون ابل لو بافلوفيزم. هذه هنايا باغ اكزومبل ايزون في اون كوميسيون شاربونو، هاد لا كوميسيون تحاسب السراقين على التلفزيون كي ال باس ان ديريكت هكذاك. والشعب ماشي راضي، الشعب مازالهم لو 15 مارس قال لك نخرجوا نديروا المانيفيستاسيون كونتر لامبونيتي بوليسيير. هذا هو الشعب الواعي اللي مازالهم واقفين. هذيك اللي يقول لك حنا مازلنا واقفين، حنا رانا مدفونين، رانا راقدين تحت الارض. هذه هي، ما راناش واقفين. الشعب اللي واعي يقول لك غير نيتاكي ويكملوا لو كومبا يكونتينيو. دونك لا سوفرينتي نورمالمون يدوفري يعطيو البوفوار للشعب، يبداو بلا كوربسيون، يفتحوا لو شامب بوليتيك لو شامب ميدياتيك، يرجعوا البوفوار للشعب. هما يديروا اللي يحبوا يديروا بارتي، ينحيو هذيك لا ليجيتيميتي هيستوريك تاع الافلان، هذيك التمسخير ولاد شهداء ولاد شهداء مازالهم يتمسخروا بينا. ils vont faire un CNT le temps que l'opposition s'organise ou هادي donc provisoirement. donc ça sera juste des technocrates ولا c'est-à-dire des gens اللي ما يحكموش، ما يعاهدوا باللي ما يحكموش بلوتار. هذوك اللي يكونوا في CNT سي جوست باش يقودوا المرحله الانتقاليه. وهذه هي لا ريفورم توتال بروفوند
du système éducatif. Les écoles polytechniques ناضت فيهم الرتيلة والماتيريال كامل غويي وخلي ويجيبوا هاد لي سيرفو كامل اللي راهم في ليكزيل. سي كوم سا، هادي هي لا فيريتابل ريفورم. ماشي طفيو النار منا، طفي هاي ناضت في الشرق، لا ناضت في الغرب، لا ناضت كذا. على هاد لي جان شوميغ تاع الصحراء بيهم الجوع جاعوا حبوا دراهم، بهم الحقرة والتهميش، الحقرة والتهميش. ماشي il les arrose d'une pluie d'argent de façon comme ça anarchique et de façon non étudiée ou non. هادوما بوشكارة اللي عندهم دراهم يشريو في الناس. هادي c'est une méthode de corruption كما قالت نورين. تروح تشري لها خاتم المرأة باش pour acheter son silence et acheter le silence de ses enfants. هادي عيب. هادي le véritable changement يبدا avec des choses concrètes, une véritable commission d'enquête والناس تتحاسب قدام الناس en public في la télévision. mais je pense pas يقدروا يديروا هاد الحاجه باسكو c'est un clan وكامل سراقين وكامل نهبوا كامل داروا. a commencé par بوتفليقه اللي سرق الملاير après la mort تاع بومدين. la cour des comptes كتاح تحاسبوا. دونك شكون يحاسب شكون؟ سراق يحاسب سراق. pour éviter la révolution ولا الاخر une poignée de personnes من الريجيم lui-même اللي يكونوا je sais pas. هادي c'est un miracle تقدر تصرا يكونوا honnêtes ولا يفون leur mea culpa وينوضوا فوالا قال سي فيني باستا خلاص رانا داخلين في حيط. on est obligé d'arranger les choses mais je pense pas qu'ils pourront le faire. voilà والله اعلم والسلام.